لحساب الجولة الثانية من دوري أبطال أفريقيا يستقبل الجيش الملكي الأهلي المصري في قمة كروية تعد بالشيء الكثير. الفريق العسكري يسعى لتعويض خسارته في مستهل المشوار بتنزانيا، بينما يطمح الأهلي المصري لتعزيز صدارته للمجموعة الثانية بانتصار ثان يسهل له مهمة التأهل. تفاصيل أوفى في تقرير مراسلنا مهدي فودي. السقوط أمام يانغ أفريكانز في زنجبار يقلص من هامش الخطأ لدى الجيش الملكي، ولا مجال للتعثر من جديد بالنسبة لرفاق القائد ربيح ريمات، حتى وإن كان الخصم هو السيد ألقاب هذه البطولة. قمة الجولة الثانية أمام الأهلي المصري يدخلها أبناء البرتغالي سانتوس بغرض انتزاع 3 نقاط تزين ذهبا وتمحي خيبة الأداء في المباراة الافتتاحية، لا سيما أن الفريق يستفيد من عاملي الأرض والجمهور ويدخل اللقاء بصفوف مكتملة باستثناء غياب المهاجم حمزة خابة بداعي تراكم الإنذارات. لقد كان مسارنا جيدا منذ بداية الموسم سواء جماعيا أو فرديا. علينا أن نواصل على نفس المنوال وأن نؤمن بقدراتنا وبأسلوب لعبنا، والأهم هو إبداء ردة فعل بعد اللحظات الصعبة. صحيح أن المقابلة ماشي سهلة ضد واحد الفريق اللي هو كبير وكنعرفوا الدور ديالو كل عام ولا كل موسم في هذه الكومبيتيسيون، ولكن الجيش الملكي كيبقى دائما كبير وفريق كبير وهو رجل المهام الصعبة وفي المكان ديالو، وإن شاء الله بإذن الله ما غاديش نبخلو على الجمهور ديالنا. منتشيا بفوزه الكاسح على شبيبة القبائل الجزائري بالقاهرة، يحل الأهلي المصري ضيفا ثقيلا على العساكر في الرباط، وعينه على تعزيز صدارة المجموعة والمضي قدما في سباق التأهل. مهمة لن تكون سهلة لكبير القارة الذي يعاني من غيابات عديدة أبرزها الحارس محمد الشناوي وحسين الشحات ومصطفى العش ومحمد عبد الله بداعي الإصابة، بالإضافة إلى المهاجم السلوفيني جراديشار بسبب الإيقاف. لا أكترث للضغط المرتبط بالخصم، بل أركز على كون فريقي مطالب بتحقيق الفوز في كل مباراة. لا أركز أيضا على الغيابات بل على العناصر المتاحة داخل المجموعة وهي جاهزة لخوض اللقاء. المواجهة بكرة تكون قوية وفي جمهور الجيش الملكي جمهور كبير في الملعب وبيدوا دفعة كبيرة لفريقهم، بس زي ما أنا قلت لك إن إحنا النادي الأهلي وبنلعب تحت الضغوط دي عادي جدا وتحت الظروف ديت. صدام مصيري للفريق العسكري الباحث عن تدارك تعثر البداية بفوز ثمين يدخله سباق المنافسة ويعيد له الثقة، والثقة يتسلح بها العملاق المصري بفضل انطلاقته القوية، ويسعى للعودة إلى القاهرة بانتصار ثان يعبد له الطريق نحو التأهل المبكر. مهدي فودي، بين سبورتس، من داخل أسوار ملعب مولاي الحسن بالعاصمة الرباط.